السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي، تكونوا كامل غاية وفي صحة جيدة ان شاء الله يا ربي. اليوم جبت لكم هاد Suisse roll ولا tarte au lait ولا كل واحد كيفاش يسميها، جات بزاف بنينه. هنايا درت قرصة ملح، 4 حبات بيض و la vanille، درت 5 معالق تاع السكر وخلطتهم غاية بال batteur حتى اللي يطلع، حتى يولي الخليط ابيض، حتى اللي تطلع لكم la génoise. هنايا obligé نديرو جينواز باش ما تتكسر لكمش كي تجيو تروليوها. هنايا درت 4 معالق تاع الزيت، بديت ندير بالوحدة ونخلط بالمعلقه ونخلط حتى كملت كامل هذوك 4 معالق تاعي تاع الزيت. هنايا هذيك الملعقه الزوجة وهذه الملعقه الثالثة، وعاود دروك نخلطو ونزيدو هاد الملعقه الرابعة. تبغيو ديروا 5 ملاعق ديروا 5، بصح انا اكتفيت غير ب4 ملاعق. خلطتهم غاية باش هذيك الزيت يدخل غاية في هذوك المكونات. ودروك درت الكاكاو، انا درتها goût chocolat، نتوما الا درتوها goût vanille ولا اي goût زعما واحد اخر ديروا 5 معالق تاع الفرينة. انا درت 2 معالق كاكاو، وهنايا درت فين هذاك الكاس كنت دايرة 5 معالق تاع الفرينة، وانا الكاس شتو درته بشوية بشوية باش ندير ونشوف الخليط تاعي كيفاش غادي يكون. هنايا زدت شوية و c'est bon، زدت غير هذا و ça y est، ما بقالي على حسب 2 معالق، يعني درت 2 معالق تاع الكاكاو و3 معالق تاع الفرينة ورشه تاع الخميره الكيميائية، ما تكثروش بزاف. هنايا دروك بطأت لكم الفيديو، درته بطيء باش تشوفوا القوام تاع الخليط تاعنا كيفاش يكون. هذا هو يكون القوام تاعه هكذا داير، ما تكثروش عليه الفرينة وما تنقصوش. هنايا شوفوا حصلت معلقه وبقات هذيك على حسب معلقه واحدة اخرى. هنايا جبت ال plat تاعي تاع الكوشة ودرت له papier cuisson، obligé ديروا papier cuisson باش تقدروا تقلعوها، تقدروا تنحيو هاد la génoise تاعكم كي طيب من الصينية، sinon الا ما درتوش papier cuisson difficile باش تتنحى لكم، ولا الا لصقت ما كاش كيفاش. وهنا تكونوا مشعلين الكوشة تاعكم من قبل كاع قبل ما تبديو تخلطوا. هنايا درت كاس تاع الشونتيي وزدت درت شوية تاع الحليب، قاعدة ندير ونطلع ونشوف باش تجيني نيشان، باش ما تجينيش جارية بزاف، ولا خاطرش هاد ال chantilly des fois ما تجيش la marque تاعها مليحة، يعني ما تطلعش. دروك خلطت قبل لما نشعل ال batteur، وعاود دروك ça y est شعلت ال batteur وقعدت نخلط في الشونتيي تاعي نطلع فيها. انايا ها هو دي la chantilly تاعي طلعت ودرتها في ال congélateur. وهنايا كان ça y est طابلي هاد الجنواز تاعي، طيبتها 10 دقائق، شعلت عليها من تحت كي طابت غاية دخلت فيها الخدمة وخرج ناشف، شعلت عليها من الفوق. انا toujours نطيب من الفوق ومن تحت، ما تعجبنيش هذيك اللي نطيب غير من جهة واحدة. وهنايا الجزء المهم والاهم، ما صور حسبت روحي اني نصور ساعة ما كنتش نصور، كي روليت كي درت كي روليته هكذا. المهم تحطوه على السربيته وتروليوه و ça y est وتخليوه يبرد تماما. انا هنايا كي برد كامل شربته دروك بلا حليب، تبغيو تشربوه تبغيو ما تشربوهش. انا ما نبغيش هذيك la génoise اللي تجي ناشفة، سما على بها كاع الكيك تاعي ولا les tartes نشربهم. هنايا درت هاد الشونتي تاعي درتها في الوسط هكذا، ودرت شوية chocolat à tartiner، انا يمين كانت عندي درتها، وانتم تبغيو ديروا اي حاجة لكم الاختيار، تبغيو ديروا les fruits ولا اي حاجة انتم هنايا لكم الاختيار. انا درتها هكذا وكل واحد على حسب اللي راه متوفر عنده. هكذا بن هاد ال chocolat à tartiner جات بزاف شابه، على خاطرش من الفوق ما درت لهاش شوكولا، ما درت لها غير كاكاو، على بها جات هداك ال goût في الوسط جا بزاف شباب. هنايا غلفت ال roulé تاعي بالشونتيي، هنايا شغل ساحت هاد الشونتيي. من بعدها هذاك اللي بقى لي زدت له شوية chantilly poudre وطلعتها باش ندير هذوك les rosaces من الفوق. هنايا سقطتها غاية. وجبت الكاكاو ورشيت من الفوق على هذيك la chantilly تاعي. انا بغيتها غير هكذا، ما بغيتش نزيد ندير لها شوكولا من الفوق وكاع، سما قلت غير هكذا تجي خير وخير. ودروك زدت درت لها هاد les rosaces من الفوق ب la crème chantilly. C'est bon، جات بزاف شابه. ودرتها قبلها في ال congélateur تبرد، خصها تبرد غاية باش كي تجيو تقصوها ما تغبنكمش، تتقصص معاكم facilement. هنايا هاودي غادي نقصص معاكم باش تشوفوا كيفاش مور اللي خليتها قعدت واحد presque ساعة ولا هكا في ال congélateur. هنايا شوفوا كي تقصت لي غاية. كي تقصوها بلا ما تكون باردة شغل تجي طرية وبالخفه تهود لكم الخدمة وتجي مفركسه، ما تجيش هكا شابه. الدوائر هادو تاعها ما يجوش شابين. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، وبقى نقول لكم على خير وتهلاو في رزقكم في وصفه جديدة ان شاء الله.